اليوم جات عندي صاحبتي مع غربية وحبيت نديرلها طاولة جزائرية pour deux personnes، حاجة خفيفة وبنينه. بديت premièrement، الحاجة الاولى درتها هي البوراك، درت la farce، درت فيها البصل وزروديه، ومن بعد زدت لهم ال poulet وخلطتهم مليح. ومن بعد كي بردت la farce تاعي، زدت لها الفرماج وروليتها في الديول. ومن بعد رحت خدمت حريره تاعنا تاع الغرب بالمرمز، ومن بعد طحنتها وخليتها بجيه. رحت دوكا نخدم الطبق الرئيسي تاعي، le plat principal. درت طاجين الجبن، قليت البصل، زدت له la viande hachée، خليتهم حتى تقلاو كامل مليح. بعد ما برد زدت له البيض وزدت لهم ثاني المعدنوس وشوية تاع la crème fraîche، خلطتهم كامل، درتهم في moule كنت درت فيه الزبده، ومن بعد درت كامل الفرماج من الفوق. اذا كان عندكم الفرماج تاع الميزان يجيكم خير، انا درت les portions ودرتو من الفوق. ومن بعد درت شيدار ولا fromage râpé ودرتو يطيب على 200 درجه. بعد ما طاب خليته يبرد، رحت خدمت la sauce اللي نحطها معاه. درت بصل، درت له champignons والثوم، خليتهم تقلاو مليح، زدت لهم la crème liquide وملح فلفل كحل. دوكا نروحو نوجدو la salade. درت salade Philippe Vérin، درت زروديه، زدت لها روز بالمايونيز وال maïs، ومن بعد درت l'avocat وزينتهم ب les crevettes. ومن بعد كان هذاك ال plat principal تاعي برد مليح اللي هو طاجين الجبن، قطعتهم des morceaux كما راكم تشوفوا، جا vraiment طايب très très bien وبنين. جبت ال moule، الطبق اللي حنحط فيه، درت la sauce من تحت، زدت هذوك ثاني قطعتهم على ثلاثة ودرتهم في الوسط وزينتهم بشوية تاع الزيتون. ومن بعد رحت قليت البوراك مع الاخر كامل، قليت البوراك درتو غير في شوية تاع الزيت، ما كثرتش الزيت، وجا مقلي هايل. وهنايا البوراك تقدروا توجدوه من قبل، بصح انا وجدت كلشي في نهار parce que ما كانش عندي الوقت في الليل ولا النهار اللي قبلو. وجدت كلشي الصباح، نضت جوايه 9 وجدت كلش. ومن بعد هنا خدمت des brownies، درت لهم glaçage rocher ودرت لهم une ganache، la ganache وجدتها البارح في الليل. هذا le dessert il est très facile à faire، تم وجدتو، وتلقاو la recette تاني حطيتها déjà من قبل تاع ال brownie و glaçage rocher. رحت دوكا نوجد la table تاعي. درت هنايا، vu que راني غير انا وصاحبتي، درت une table تاع deux personnes. La décoration، خيطت une décoration في noir parce que على بالي بلي هي تحب noir. درت كنت دايرة ثاني حميص حطيتو، حطيت la salade Philippe Vérin حطيتها هي الاولى، صوالح الباردين بديت بيهم. ومن بعد كي قربت توصل حطيت البوراك و plat principal. كيما هكذا كان كلشي واجد و vraiment جا كلشي بنين وعجبتها الماكلة اللي طيبتها. ومن بعد في الاخر حطيت الحريره سخونة، الله الله عليها، مع شوية تاع القاز، جات هايلة. وانتم قولوا لي كي يجيكم ضياف من بلاد واحدة اخرى واش تحبوا طيبوا لهم؟